بتعلم القرآن الكريم وتعلم الفقه، فلله الحمد يوجد أكثر من 240 جامعة للرجال وأكثر من 220 جامعة للنساء وللفتيات منتشرة حول العالم. يوجد 40 مركز على سبيل المثال في جنوب إفريقيا، 10 مراكز في أمريكا، عشرات تصل إلى 30 مركز في بريطانيا ولله الحمد، في اليونان، في إيطاليا، في إسبانيا، في كل مكان يحاولون نشر هدي سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم. أيها الإخوة الكرام، نشاط وجهود مركز الدعوة الإسلامية تتفرع إلى أكثر من 90 شعبة من شعب خدمة الدعوة الإسلامية. فهناك شعبة لبناء المساجد، وشعبة أخرى لخدام المساجد من المؤذنين والأئمة والخطباء والذين يقومون على رعاية بيوت الله عز وجل. 450 مسجد يبنى سنويا يبنيه مركز الدعوة الإسلامية سنويا في العالم، 450 مسجد. وهناك شعبة للإعلام عبر قناة مدني التي افتتحت في البداية في اللغة الأردوية، ثم الآن هي 3 قنوات، شبكة قنوات مدني وليست قناة واحدة. وقريبا إن شاء الله في قناة تكون بإذن الله في اللغة العربية كذلك. الآن هي في اللغة الأردوية والبنغالية وفي اللغة الإنجليزية. للدعوة الإسلامية نشاطات عديدة في بنغلاديش، حتى أن لديهم قناة خاصة بلغة تلك البلاد، ويقومون مأجورين بمساعدة المسلمين الذين نزحوا من بورما، جزاهم الله كل خير وجعل ذلك في ميزان حسناتهم، ووفقنا جميعا لما يرضيه سبحانه وتعالى. هناك شعبة أيها الأخوة للإفتاء، مجموع الفتاوى التي يجاب عنها شهريا، سواء كان عبر الاتصال أو الاتصال بالهاتف أو الجوال أو الواتساب أو هذه البرامج التواصل، 19,000 فتوى عدد الفتاوى التي يجاب عنها حتى يأخذ المسلم دينه عن العلماء الثقات. ومن مطالع السعادة وتوفيق الله عز وجل يشرفنا اليوم في هذا المكان المبارك رئيس قسم الإفتاء في مركز الدعوة الإسلامية، وسيلقي عليكم على مسامعكم الكريمة كلمة إن شاء الله السيد الشيخ محمد القاسم العطار القادري، ولديه وهو مفسر لكتاب الله قد كتب كتابا في تفسير كتاب الله بنحو 10 مجلدات، وطبع ومنتشر في الباكستان ولله الحمد. نعم، هذا العالم الفاضل، وإن شاء الله ستلتقون مع سيدي ركن الشورى، رئيس ركن الشورى الحاج محمد عمران العطاري، وعضو الشورى سيدي عبد الحبيب العطاري، وثلة من السادة الأفاضل أهل خدمة ديننا العظيم. أيها الإخوة الكرام، مهما حدثتكم عن الدعوة الإسلامية لا يمكن أن أعطيكم تخيلا أو تصورا عن نشاطات مركز الدعوة الإسلامية حتى أدعوكم لكي تسافروا مع الدعوة الإسلامية وتتذوقوا عن قرب وتتحسسوا عن قرب ما تحصلون في هذه الأسفار من تغير في حالكم وحال أسركم، في حال خشيتكم من الله عز وجل. كثير من الناس أكرمهم الله عز وجل بدخول الإسلام بسبب متابعة قناة مدني. الآلاف من مدمني الخمر والمخدرات والكبائر أجارنا الله وإياكم تابوا إلى الله ورجعوا وأنابوا بسبب متابعتهم لقناة مدني ولله الحمد. هذه القناة التي تبث عبر 7 أقمار في جميع أنحاء العالم، قناة مدني عبر
وبث مباشر، وهناك برامج للأطفال وبرامج لإصلاح النفس وبرامج للإفتاء وبرامج لأمير أهل السنة فضيلة الشيخ محمد إلياس العطار القادري جزاه الله كل خير. فقلت لكم لا يمكن أن أعطيكم تصوراً أو تخيلاً عن أعمال وجهود الدعوة الإسلامية حتى تسافروا وتطلعوا على مدني إنعامات. ما هذه مدني إنعامات؟ في العرب ترجمتها الجوائز المدنية. ما هذه هي الجوائز المدنية؟ أول 73 سؤال. أول سؤال: هل صليت الصلوات الخمس في المسجد مع الإمام مدركا تكبيرة الإحرام؟ هذا هو التصوف أيها الإخوة. ليس التصوف أن نتكلم بكلام الصالحين وكلام أهل الذوق وأهل الوجد ثم يظن ظان أننا أصبحنا من الصوفية. لا، نحن نحب الصوفية، والصوفية ماذا يوصون؟ بصلوات الجماعة، بتقوى الله، بغض البصر، بحفظ الجوارح، وهكذا أيها الإخوة. أول سؤال: هل صليت الصلوات الخمسة جماعة في المسجد مصطحبا معك 2 جدد؟ كل مرة تحاول أن تصطحب معك 2 جدد وجدتهم في طريقك تسحبهم إلى المسجد. هذه المساجد ينبغي أن تعمر. إنما يعمر مساجد الله ليس من يعمرها فقط بالمال، هذا فضله عظيم، أجره فخيم عند الله عز وجل، ولكن من يعمرها بالطاعة. ما فائدة أن نبني المساجد ثم لا يوجد ساجد ولا يوجد راكع ولا يوجد مبتهل ولا يوجد باكي من خشية الله؟ هكذا كان حال المسجد قبل 200 سنة 100 سنة، هكذا كان حال مساجدنا. كنت تدخل إلى المسجد ترى الراكع، ترى الساجد، ترى التالي لكتاب الله وعيناه تذرفان من الدموع. هكذا كان أحوال المساجد. تجد من يأتي إلى المسجد بالفانوس قبل صلاة الفجر بساعة لكي يصلي قيام الليل في المسجد. فمساجدنا الآن تشكي وتأن هجران المسلمين لها. فالله الله في صلوات الجماعة، في الاستماع لعلمائنا، لمشايخنا، لنصائحهم، لتوجيهاتهم وتطبيقها عمليا. نسأل الله عز وجل أن ينفعنا ويرفعنا ويجري الخير على أيدينا ويبارك فينا وفي أهلينا ويحفظ علينا ديننا وإيماننا، إنه ولي ذلك والقادر عليه. وأيضا هناك شعبة لإصلاح المساجين، يذهبون إلى السجون ويدعونهم إلى الله. ويوجد شعبة للسم البكم، وشعب كثيرة. شعبة اسمها المدينة العلمية، تترجم الكتب والمطبوعات إلى 30 لغة. جهود عظيمة جزاهم الله خير. شعبة للمكاتب، مكتبة المدينة، وظيفتها تبيع السواق، تبيع المطبوعات، تبيع المؤلفات، تبيع السبح للذاكرين. الله يجعلنا وإياكم من الذاكرين، من الشاكرين، من المنورين، من المقبولين، ويختم أعمارنا في طاعته، ويجعل آخر كلامنا من الدنيا لا إله إلا الله سيدنا ونبينا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم، متحققين بحقائقها حسا ومعنى، ظاهرا وباطنا، والحمد لله رب العالمين والعفو. الحمد لله حمد الشاكرين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، باسمي وباسمكم أرحب بالسادة العلماء الذين أتوا إلينا محبين، والذين أتوا إلينا ناصحين، والذين أتوا إلينا ولسان حالهم يقول: لا نريد منكم شيئا جزاء ولا شكورا، إنا نخاف من ربنا يوما عبوسا قمطريرا. فوقاهم الله شر ذلك اليوم. يا رب قنا وإياهم شر ذلك اليوم. والآن أترككم مع فضيلة العلامة مفتي قاسم، ومفتي في المذهب الحنفي في باكستان. إن شاء الله عز وجل سوف يعطينا المحاضرة باللغة العربية إن شاء الله عز وجل بدون ترجمة. صلوا على سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم. أحبابنا قريب تقدموا إلى الأمام قليلا، جزاكم الله خيرا وأكرمكم الله. بسم الله.
सल्लल्लाहु अलैहि नबी। الصلاة والسلام عليك يا رسول الله. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا حبيب الله. الصلاة والسلام عليك يا نبي الله وعلى آلك وأصحابك يا نور الله. قال رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم: من صلى علي واحدا صلى الله عليه عشرا. صلوا على الحبيب صلى الله تعالى على محمد صلى الله عليه وسلم. أيها الإخوان وأيها المسلمون، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل. اشكروا الله على أن هدانا للإيمان والإسلام، فما أجدرنا أن نشكر هذه النعمة الجليلة والموهبة الجزيلة. والشكر كما يقول باللسان يكون أيضا بالقلب والأركان، بأن تجتهدوا في الأعمال الصالحة والتجارات الرابحة، فتسقوا شجرة إيمانكم بماء الطاعات، فتسقوا شجرة إيمانكم بماء الطاعات. قال الله عز وجل في القرآن العظيم: ومثل كلمة طيبة، كلمة الإسلام وكلمة التوحيد وكلمة الإيمان. قال الله عز وجل: ألم تر كيف ضرب الله مثلا كلمة طيبة كشجرة طيبة أصلها ثابت وفرعها في السماء. هذه مثل الإيمان والأعمال الصالحة. الإيمان هو البذل، وأعمال الصالحة ثمارها. وهذه شجرة الإيمان. كيف ضرب الله مثلا كلمة طيبة كشجرة طيبة